شلونك عبوس؟ اقول لكم جوليان بالبيت، ام جوليان. هاي شنو؟ هاي شنو الحكي هذا عباس؟ قعدت اقول قدام الوادم نحن سمعناك. يا انا عندي ميانه، ويا انت عندك ميانه، ما يصير، عيب. عندي ميانه، بس انت عندك معانا، شو تسوي انت؟ اسوي مثلك. حلو، تسوي؟ اي. انا مطي. انا مطي، انقص منك. بس جيبوه جوليان، جيبوه. ولك هاي ستن. مسدسه خاطن يمي، ونوب هذا هم قام يلح. امك بالبيت؟ انا امي بالبيت. هسه امك بالبيت؟ لا، نايمة امي. عقيل، امك بالبيت. تنوع على الواتساب ضغط. ولا عباس، اسالك سؤال، ايش اقول لك؟ قول وراي، تمام؟ ايه. يلا، واحد. واحد. اثنين. اثنين. ثلاثة. وعقيل شق الباته.